لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد أيها الناس هذا يومكم يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقد قال سيد الأنام ونبي الإنس والجان صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فيقول يا ربي فيقول الرب يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا أن يوفى أجره فيقول الله تبارك وتعالى بعزتي وجلالي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم ولأغفرن لهم ولأبدلن سيئاتهم حسنات الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبع ستا من شوال من صام رمضان ثم أتبع ستا من شوال كان كصيام الدهر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله أكبر